السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا نعمل اكله اقتصاديه مع بعض كلنا بنحبها، تكون موجوده جنب اي اكله شعبيه عشان هي بتفتح نفسنا جدا جنب اي اكله. هنعمله مع بعض المسقعه. طبعا مفيش حد ما بيعرفش يعمل المسقعه. عارفه ان كل الستات البيوت المصريه بتعرف تعمل المسقعه، وكل حد ليه طريقته وكل حد ليه التركه اللي فيها، وكل حد بيبقى ملتزم بطريقه معينه ليها. فانا حبيت النهارده ان انا اعمل وافكركم بيها، تبقى كده حاجه من ضمن الاكلات الشعبيه. وهنعمل جنبها شويه حاجات كده تكون خفيفه كده، تكون اكل اخر الشهر، يعني نعدي بيها اليوم. ويعني ايه، وبتفتح النفس يعني. تمام. يلا بينا مع بعض. بس لو اول مره تشوفيني، انا مروه، اتمنى تدعميني بلايك واشتراك في قناتي، قناه مطبخ مروه، عشان يجيلك كل جديد. يلا بينا مع بعض. عندنا هنا بدنجان، اللي هو البدنجان الرومي او الكوبي، احنا بنقول عليه بدنجان كوبي. هنقطعه. هناخد كده قشرة من الجنب كده بس، نشيلها المنظر يعني. وفي نفس الوقت وهنقطعه وهنحط عليه ملح عشان خاطر ينزل ميته. وعندي هنا فلفل حامي وفلفل بارد، حسب طبعا راحتك والكمية اللي تحبيها في الفلفل. تمام. بس طبعا مسقعة كل ما كانت حراقة كل ما بتبقى احسن. انا هنا عملت جزء وجزء. وعندي هنا بطاطس برضو الكمية اللي بتناسبك بتعمليها. انا هنا قطعت بطاطستين صوابع. هنحمر هنا مع بعض البطاطس الاول لحد لما البدنجان بتاعنا ينزل ميته من الملح اللي حطيناه. تمام. طبعا كل واحد بيبقى ليه طريقته في المسقعه، انا عارفه. وكل واحد ليه تكه كده بتبقى فيها بتفرق يعني وكده. انا ما عنديش اي تكه في المسقعه، انا بعمل المسقعه زي الناس بتاعت زمان ما كانت بتعملها، جدتي ووالدتي. فانا ما عنديش اي تركه فيها، انا بعملها زي المسقعه بتاعت زمان اللي هي بدون اي اضافات، العاديه خالص. وبتطلع معايا الصراحه تحفه بشهاده الجميع يعني. فانا هنا هجيب، هنعمله بقى الصلصه، هنسبكه الصلصه. عندي هنا فصين توم. هحط زيت في الصينيه، وعندي هنا حوالي يعني 3 فصوص توم كبار كده عشان هي بتحب التوم شويه. هحمرهم هنا كده في الزيت. وعندي هنا حوالي نص كيلو طماطم. الكميه اللي انا هعملها دي هتكفي نص كيلو طماطم، اللي هي كانت ربع كيلو بتنجان، وكانت بطاطستين وسط، وكان حوالي يعني 6 قرون فلفل. يعني انا بعملها يا دوب على قدنا احنا، اللي هي يا دوب تكفي طبقين عشان احنا نسبة. تمام. هنا عندي بطاطس خلاص اتحمرت، هطلعها اصفيها من الزيت. وهبتدي بقى احمر عندي البتنجان بعدها. لو عندك زيت تاني، مثلا ان البتنجان بيغمق الزيت، فلو عندك زيت بلاش الزيت النضيف اللي عدى ده، ويكون زيت لو عندك اغمق شويه، يكون كان مكانه بدنجان برضو او كده. اعمليه فيه يعني. الزيت طبعا بقى من الصعب وجوده في البيت قوي يعني. تمام. بصوا البتنجان معايا هنا نزل ميته، نطر الميه بتاعته لبره، هعصره كده جامد وهبتدي احمره. كده استحاله يشرب معاكي زيت. ماشي. عندي هنا خلاص التسبيكه شغاله اهي على النار، مجرد ما اخلص تحمير وكده ان شاء الله تكون اتسبكت معايا. تمام. انا كده حمرت نص الكميه، وهحمر بقيه الكميه. كده بقى عندي الفلفل بس، هو بس اللي ايه اللي باقي. بس كده خلصت معايا كميه البدنجان. وهنا الطماطم اتسبكت. تمام. هديها بقى التوابل بتاعتها، هحط لها ملح حسب الرغبه، وهحط لها كمون. كمون كتير بقى، انا ما بحطش بهارات على المسقعه غير كده، ملح وكمون بس. انا مش بحط غير كده، كل واحد براحته وحسب البهارات اللي انت بتحبيها. بس دي بترجعك للمسقعه بتاعت زمان كده، بتاعت مامتك وجدتك، بتخليكي كده حاسه ان هي ما كده ما فيهاش اي افتكاسات يعني. تمام. زودت هنا نص كوبايه ميه عشان تاخد غلوه كده، وبعد كده انزل فيها عندي ايه بالحاجات اللي انا حمرتها. الفلفل عندي خلاص قليته وخلصته كده، عندي كل حاجه جاهزه على ان انا ارصها في الصينيه. والطماطم عندي خلاص خدت غلوه هنا وطخنت معايا شويه. بعد ما بديها الميه كده بسيبها ان هي تطخن معايا شويه كده، وابتدي بقى ارص فيها الحاجه. هنزل بالفلفل الاول عشان الفلفل الحراق لما بياخد غلوه شويه مع الصلصه بيديها ريحه كده، وفي نفس الوقت بيديها حرقان كده، بيبقى واخد الطعم كله يعني في الصلصه وفي البدنجان وفي البطاطس. فنزلي بالبدنجان بالفلفل الاول ياخد غلوه كده ويطلع ريحته، وبعد كده ابتدي رصي بقيه الحاجات اللي عندك. كده كده الحاجه دول مش تاخد غير دقيقه واحده بس. هبتدي بقى ارص البدنجان. كده رصيت معايا خلاص البدنجان.
وبعد كده هرص عليه البطاطس من فوق. وطبعا انك تقللي كميه الحاجه اللي بتحبيها او تزوديها برضو، دي على حسب ما انت عايزه. انا بحب ازود هنا البطاطس اكتر عشان الولاد عندي هنا بيحبوا المسقعه، بالنسبه لهم هي بطاطس بس، ف بزود كميه البطاطس خالص. فعملت كده خلاص. الباقي هعد اقل من دقيقه، اقل من دقيقه بس، يا دوب تاخد غلوه كده ان الخضار اللي انا حطيته ده يشرب من الصلصه. بقول لكم هنا ريحه كانت تحفه، الريحه هنا بصوا بتبقى وهم يعني في الوقت ده. خلاص دقيقه معايا بس غلوه، وبعد كده طفي. تمام، وكده المسقعه بقت جاهزه معايا. بصوا الجمال، اظن الريحه واصله لكم من الفيديو. بس كده خدت معايا دقيقه هي خلاص، دقيقه واحده بس وبطفي عليها. بس كده بقت معايا جاهزه. سيبها بقى تبرد، وما تبرد بقى ابتدي ايه اقدمها. هنا بعد ما بردت كان عدى حوالي مثلا ساعه ولا حاجه. تمام. هبتدي بقى ان انا اقدمها. اهي بصوا، طبعا زياده الطماطم او قلتها ده على حسب ما انتي بتحبي. كنت عامله جنبها هنا جبنه قريش بالبقدونس، وحط عليها زيت وكمون. وكنت عامله جنبها هنا جبنه قديمه بالطحينه والزيت وخيار. وبألف هنا. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لي لايك وشير واشتراك في قناتي، وفعلي الجرس عشان يجيلك كل جديد. بألف هنا.